أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا. قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين. أي نعم أي نعم أي نعم أي الله يا الله يا الله. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. أي والله أي والله. ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. الله الله. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. الله عليك يا مولانا.
رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. يا سلام. أيوة قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا. اي والله الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. الله عليك. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق. الله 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 الله. أي نعم. قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا الله الله. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. سبحانك سبحانك الله الله. يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. ألا له الخلق والأمر. تبارك الله رب العالمين.
إنه لا يحب المعتدين. إن رحمة الله قريب من المحسنين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا. يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية. إنه لا يحب المعتدين. إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا إن رحمة الله قريب
وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته سبحانه وتعالى. حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت عليك الله يسلمك الله. كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة
أَوَعَجِبْتُمْ أَن جَاءَكُمْ ذِكْرٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَلَىٰ رَجُلٍ مِّنكُمْ لِيُنذِرَكُمْ ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوا فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا. إنهم كانوا قوما عمين. وإلى عاد أخاهم هودا وإلى عاد أخاهم هودا وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. لا إله إلا الله. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أَوَعَجِبْتُمْ أَن جَاءَكُمْ ذِكْرٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَلَىٰ رَجُلٍ مِّنكُمْ لِيُنذِرَكُمْ. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة. فاذكروا